عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، كيف أحوالكم؟ أتمنى أن تكونوا في أحسن أحوال إن شاء الله. اليوم سوف نتطرق إلى درس جميل جدا، ليس درس ولكن أكثر من درس. هو مرجعية دروس الامتحانات البكالوريا اللي غيكونوا إن شاء الله في الامتحان الوطني فيما يخص اللغة الإسبانية إن شاء الله. واحد الطالبة طلبت مني غندير لكم يعني الاطار المرجعي، يعني اللي كيخص الدروس اللي خصهم يكونوا في الامتحان الوطني، وانا وجدت لكم هذا الفيديو غتجبروا فيه كل شيء متعلق بالامتحانات البكالوريا. وايضا كاين جوج الوحدات الاخرانيين ما دخلوهمش في هذا الاطار المرجعي. هيا بنا احبتي في الله، سوف اشرح لكم هذا الاطار المرجعي نقطة بنقطة ان شاء الله. Empezamos. لنبتدئ. Áreas temáticas del programa 2 curso de bachillerato. يعني الارياس تيماتيكاس الموضوعية لهذا البروغراما سيغوندو انيو ديال الباتشيراتو، العام الثاني في البكالوريا. نوميرو دي لا اونيداد، يعني عندنا هنايا 6 اونيدادس. فيما يخص انا درت لكم في ميثودولوجيا اللي عملت لكم فيها 8 اونيدادس، يعني اونيداد 7 و8 ما محسوبين شي. اونيداد 7 هي خوبينتود اكتوال، يعني الشباب الحالي. لا اولتيما اونيداد يعني هي البياخي توريسمو، السفر والسياحه. مويبين هادوك جوج اونيدادس الوحدات زالوهم. بقات الوحده الاولى هي ايدوكاسيون اللي درت لكم هي ملي كتهضر على فاميليا اسكويلا تورنو انتورنو سوسيو كولتورال، يعني العائله والمدرسه والسوسيو ثقافي. اما فيما يخص الوحده الثانيه ميديوس دي كومونيكاسيون، كما درسنا شفنا ميديوس دي امبريسو يعني بريوديكوس، الجريدات الريفيستات المجلات. ميديوس اودوفيزيواليس اللي شفنا في الدرس البارح، ميديوس اودوفيزواليس السمعيه البصريه بكل ما يتعلق بالراديو تلفزيون. ميديوس ديجيتاليس كومو انترنت بالي. فيما يخص الوحدة الثالثة موندو كونتمبورانيو. موندو كونتمبورانيو هو العالم المعاصر. فيما يخص العالم المعاصر عندنا كيكونوا بزاف الظواهر وبزاف الاحداث، يعني مشاكل، يعني هما بروبليماس اكتواليس، المشاكل الحاليه. فيما يخص ايميغراسيون هي الهجره، لا ديسكريميناسيون بالي، لا دروغاسيون. es muy importante, ¿vale? la cuarta unidad الوحدة الرابعة medio ambiente، في كل ما يتعلق بالبيئة. muy bien. la quinta unidad الوحدة الخامسة carreras y profesiones، الشعب والمهن. فيما يخص الوحدة السادسة والأخيرة هي الريلاسيونيس اوماناس. الريلاسيونيس اوماناس هما العلاقات الانسانيه والعلاقات البشريه. الريلاسيونيس دي باريخا مثلا العلاقه بين الرجل والمراه. لا تيرثيرا ايضا يعني لا ريلاسيون كي تينيس بور ايجيمبلو كون لوس فييخوس، يعني مع الناس الكبارين. مويبين هادوم هما الوحدات اللي غيكونوا ان شاء الله فيهم دروس الامتحانات البكالوريا. مويبين دابا غادي نطرق لكم يعني كيفاش غادي يكون امتحان. الامتحان كيكون على هذا الشكل. ها هو امتحان بهذه الطريقه. estructura y componentes de la prueba escrita. البنيه y componentes هما العناصر de la prueba escrita، الامتحان الكتابي. كتكون عندنا كومبرينسيون هي الفهم، يعني الاسئله اللي متعلقه بالفهم سيكون على حسب التكستو. El segundo كاين لينغوا اي كومونيكاسيون، اللغه والتحاور. شنو داخل في هاد لينغوا اي كومونيكاسيون؟ داخلين فيها ثلاثه العناصر مو امبورطانتي. شنو داخل فيه؟ ليكسيكو اورتوغرافيا، ليكسيكو يعني الرصيد المعرفي اللي عندك. اورتوغرافيا هي يعني الاخطاء، مثلا غيديروا الكلمه مثلا فيها كتكتب بي ولا في ولا هذيك يعني خاطئه، ولا يعطيوك الاختيارات مثلا شكون اللي صحيحه، الاوبسيونيس. موي بيان. اي مورفو سينتاكسيس هما القواعد اللغويه، داخله فيه غراماتيكا الى كونجوغاسيون. موي بيان. اما فيما يخص فونكسيونيس كومونيكاتيفاس غيعطيو لك واحد فونكسيون. شني مثلا غيقولوا لك دي سيار سويرتي مثلا، غيقول لك طلب
يكتبوا لك دي سيار سويرتي ويعطي لك اوبسيونيز شي جمل مثلا فونكسيونيز كومونيكاتيفاس مثلا تريس ولا كواترو يعطيك ويقول لك يعني هاد دي سيار سويرتي لا هيش كتمشي بالي. يعني مور هذا الدرس ان شاء الله اليوم غادي نطرق لكم، غندير لكم نموذج من امتحانات البكالوريا على ما اظن سنه 2018 غادي تفهموا كل شيء. اما اخيرا اكسبرسيون اسكريتا. اكسبرسيون اسكريتا كيديروا لكم على جوج حالات. كاين الحاله الاولى عطى عليها 4 نقاط والثانيه التيمه الثانيه عليها 6 نقاط ايغالا، يعني بجوج بهم 10 بونتوس موي بيان. اما فيما يخص كومبرينسيون عليه 15 النقاط ولينغوا كومونيكاسيون عليه 15 النقاط هي 30 وكتبقى 10 النقاط ديال اكسبرسيون اسكريتا هي 40. الامتحان كيتحسب على 40 موي بيان. دابا غادي نشرح لكم هادشي بتفاصيل، عافاكم تبعوا معايا حتى الاخر باش تفهموا نقطه بنقطه بكل بساطه. يعني عندنا كومبرينسيون ليكتورا كومبيتنسياس باش تفهم هادشي، باش تفهم مزيان تبع معايا وصافي. سي ايفالوارا لا كومبيتنسيا ديال كانديداتو بارا لا كومبرينسيون، يعني كيديروا لك هادشي باش على حسب يعني اللي قابل على امتحان البكالوريا غيدوز امتحان البكالوريا المرشح كانديداتو بارا لا كومبرينسيون دي ليكتورا جلوبال باش يفهم يعني الليكتورا القراءة بصفة عامة. اي بارثيال او جزئية دي دوكومنتوس اوتنتيكوس، يعني وثائق اصلية او حقيقية. تكستوس دي ديفيرنتس تيبوس اي خينيروس، انواع التكستوس دي يعني بالانواع ديالها والخينيروس ديالها. راه كاين تكستوس مثلا عندنا هنايا cabe la posibilidad de evaluar la comprensión lectura a través de uno o más textos soportes. Podría utilizarse un mismo texto para pruebas destinadas a candidatos de diferentes secciones siempre y cuando se adecuara a criterios de extensión y grado de dificultad requeridos. Muy bien. هنا ملي كيقول لك يعني ديفيرنتيس تيبوس جينيروس، يعني اما يجي لك تكستو مثلا ناراتيفو يعني ناراسيون كينار الاحداث كيسرد الاحداث، او افيرماتيفو اخباري، او ارجيمونتاتيفو يعني حجاجي الى اخر ذلك. Muy bien. Características de los documentos propuestos. Características de los documentos propuestos. مميزات الدوكومنتوس propuestos. Estos textos pueden pertenecer a cualquier género. فهمتي؟ Estos textos pueden pertenecer يعني هاد التكستوس يقدر يكونوا كينتميو لأي género. Desde el periodístico يعني periodístico يكون صحفي hasta el literario أدبي. Pasando por el epistolar también pueden representar uno de los siguientes tipos de discurso. إما يكون informativo هو إخباري. expositivo يعني expositivo عرضي. el narrativo يعني كي سرد الأحداث. el descriptivo كي وصف شي مكان أو لا شي حاجة. أما el argumentativo يعني كيكون حجاجي. Muy bien. El texto estará relacionado con las competencias, los valores y los contenidos temáticos, funcionales, lingüísticos y culturales del programa de segundo curso de bachillerato en vigor. Muy bien. هاد الفكرة زوينة. يعني هاد التكستو اللي غيكون عنده علاقة مع الكونتينيدو تيماتيكو، مع المحتوى الموضوعي او الوظيفي او اللغوي والثقافي بالنسبه للكتاب ديالنا سيغوندو باتشيراتو، يعني يكون عنده الموضوع مع ديك الكتاب، ماشي غيجيبوا لنا التكستو جابوها من السما وصافي ما عنده حتى شي علاقه مع يعني الكورسو ديالنا. موي بي. اورا فاموس a ver lengua y comunicación. شنو كاين في lengua y comunicación؟ لا كومبرينسيون سالينا معاها على حسب يعني الميثودولوجيا اللي قلت لكم في الاول. دابا lengua سيغوندو بونتو lengua y comunicación، اللغه والتواصل او التحاور. Si evaluara la competencia lingüística y funcional de candidato، يعني كيمتحن الكومبيتنسيا لينغويستيكا دو بيرسونال كانديداتو y funcional de candidato.
basándose en los contenidos morfosintácticos. هادشي كيكون في morfosintáctico يعني شي حاجة لغوية ما يسمى بجراماتيكا y también se entra eso conjugación كيدخل فيها léxico y funcionales que están en el programa de segundo de bachillerato. هادشي كلشي عندكم في الكتاب وانا غنطرق لهادشي بالتفصيل بكل شيء. Vale, عندنا 5.2 لكسيكو اي اورتوغرافيا، ديك العناصر اللي قلت لكم داخلين في لينغوا كومونيكاسيون هما هادو 5.2 لكسيكو اورتوغرافيا. بالي الرصيد المعرفي اللي كيكون عندك اللكسيكو بحال الكلمات اي اورتوغرافيا هو يعني الاخطاء، مثلا واش هذه صحيحه ولا خاطئه. muy bien. Si evaluaran el léxico relacionado con el tema hace como el léxico contextual. بيرفكتو، هذاك الشيء عنده العلاقه مع التيماتيكا ديالنا، الموضوع ديالنا. Las palabras tienen que ser de uso frecuente. Las palabras tienen que ser de uso frecuente. هذيك الكلمات كيكونوا كيتعاودوا بزاف. Completar frases يعني كتكمل شي جمل. O textos breves con palabras o expresiones adecuadas. او لا شي تكستوس غير كيعطيك شي كلمات انت خصك تعرف فين غتنزلو adecuadas في المكان المناسب. muy bien. Dar o buscar en el texto la palabra o expresión que corresponda a una definición. Perfecto, es una buena nota. يعني dar o buscar يعني غتعطي او لا تبحث في النص على la palabra o expresión، على شي كلمة او تعبير كي كوريسبوندا اللي كيطابق او una definition اللي كيطابق مع واحد المصطلح. مثلا عندك شي بالابرا وعندك المصطلح المعنى ديالو في التكستو، غادي تجبدو غديروا ليه هو هذاك. Y dar o buscar sinónimos y antónimos. Dar o buscar sinónimos y antónimos. يعني غتعطي مثلا المفردة أو الأضداد. يعني sinónimos المفردات والأضداد هما antónimos. Perfecto. Derivación de palabras. Derivación de palabras ديما يعني قدر ما تحتاجوا هادشي بزاف. يعني derivación de palabras يعني كتقسم الكلمة. Vale. Elige entre varias acepciones de una palabra o expresión la correcta y pertinente. يعني كيعطيك واحد جوج ثلاثة ولا أربعة الكلمات كيقول لك خصك tienes que elegir la palabra correcta. خصك تختار الكلمة الصحيحة. Muy bien. أما identificar palabras relacionadas con un tema determinado. identificar كتidentificar شي كلمات عندهم العلاقة مع التيما determinado. Muy bien. Relacionar una palabra o expresión con la definición apropiada. Relacionar una palabra o expresión con la definición apropiada. كيعطيوك تما شي كلمات وكيعطيوك مثلا 3 ولا 4 الكلمات مستفين وكيعطيوك المصطلحات ديالهم مليين، ولكن ديك المصطلحات مخربقين. انت خصك تعرف ديك الكلمه يعني تقراها تعرف المعنى ديالها وشني كيمشي معاها في المصطلح ديالها. muy bien. Señalar la palabra intrusa es muy importante. Siempre se cae esta pregunta. دائما كطيح هذا السؤال. Señalar la palabra intrusa. La palabra intrusa هي الكلمه اللي ما عندها العلاقه حتى مع شي كلمات. مثلا غيعطيك مثلا غيعطيك بروفيسور ابوغادو اي خويث، استاذ محامي وقاضي، غيدير لك معاهم مثلا ايكونوميا اقتصاد. No tiene nada que ver con estas tres palabras. اذا هاد بالابرا ايكونوميا اقتصاد خصك دير عليها واحد علامه او تسطر عليها، يعني no tiene nada que ver con estas tres palabras. Perfecto. هذه هي señalar la palabra intrusa، يعني قول لي فين هي الكلمه اللي ما عندنا حتى شي علاقه مع الكلمات. muy bien. Ahora vamos a ver morfosintaxis. Morfosintaxis lo que pertenece a la conjugación y también a la gramática. Perfecto. Aquí tenemos las concisivas. Las concisivas يعني ملي كتكون شي حاجه متبعه انت تتبع. يعني الا عندنا جبرتو aunque يعني ما زال aunque más presente de indicativo más presente de indicativo. إلا جبرتي presente de indicativo después de aunque جبرتيه automáticamente verbo اللي غيجي موراه صرفو في presente de indicativo. جبرتي aunque más presente de subjuntivo
اجبرتي موراها بريسنتي دي سوبرونتيفو اوتوماتيكامنتي غتجي دير موراها فوتورو المستقبل. لا كونديسيوناليس لاس كونديسيوناليس الشرط اللي شفنا في الحصه اللي فاتت اللي شفنا البارح سي ماس بريسنتي دي انديكاتيفو، وإلا عندك سي ماس بريسنتي دي انديكاتيفو خصو يجي موراها امبيراتيفو. إلا عندك سي ماس بريسنتي دي انديكاتيفو تامبيان غيجي موراها فوتورو. إلا جا موراها امبيراتيفو ولا فوتورو بحال بيرفيكتو. اي لاس finales relativas de probabilidad y obligación comparativas interrogativas intemporales. كاين عندنا الاحتمالات والالزامات والكومباراتيفاس يعني المقارنات انتروغاتيفاس الاستفهامات اي تيمبوراليس وقتيه. اوسو دي لاس بيريفراسيس فيرباليس شفتوهم راه درتهم في الدرس ما قبل اللي درت البارح. اوسوس دي لوس اوسوس دي لاس بيريفراسيس فيرباليس من درت لكم اكابار دي ايطال muy bien. عندنا usos de los adjetivos, los pronombres demostrativos, los posesivos y los indefinidos. اي واحد ما عرفش هادشي غيكتبوا لنا في الكومونتير غنشرحوا له ولو بالخشيبات. بالي uso de los adjetivos استعمال الصفات y también los pronombres demostrativos الاسماء الاشاره y también los posesivos الاسماء الملكيه يعني الملكيه y los indefinidos هما الادوات الغير الأدوات الناكرة. muy bien. uso de los adverbios en mente. uso de los adverbios en mente يعني كناخدو واحد البالابرا من adjetivo هو أصل ديالو adjetivo كيكون por ejemplo como rápido. es un adjetivo هي صفة rápido سريع. ولكن إلا بغينا نديرو يولي adverbio هذيك rápido كنحيدو او دو كنديرو خصها تكون femenina. Rápidamente, más mente, ¿vale? Adjetivo femenina, más mente. Exactamente. Muy bien. Uso de los artículos definidos y indefinidos. استعمال الأدوات المعرفة والأدوات النكرة. راهم عندي في الدرس في القناة إلا بغيتو ترجعوا لهم واللي ما فهم شي حاجة غيعلمني. رانا الإشارة ديالكم علاش حنا هنايا. Si utilizarán las técnicas siguientes para evaluar la conjugación. Ahora la conjugación. Conjugar infinitivos en los tiempos y modos indicados. Escoge la opción correcta. يعني كاين إما كيعطيك مثلا الأفعال كيقول لك صرفهم على حسب فاش غيجيو. يعني أنت هاد القواعد غنديرو لكم كاملين غتعرفوهم على ايش غدير. وكاين تحت اسكوخي لا اوبسيون كوريكتا اختار الجواب اللي غيكون كيصرف لك فيربو مثلا بريسنتي واحد سوبرونتيفو واحد امبيراتيفو واحد بريسكوم بيرفيكتو اكسيتينا. انت غتختار اللي صحيح على حسب سيكون لا فراسي على حسب سياق الجمله. وكيكونوا تما شي قواعد وشي كلمات هما اللي كيشيروا لكم بان غتصرفوا في هذه او لا في هذه. المهم من بعد هذا الدرس هذا غندير لكم واحد النموذج امتحان غادي تفهموا اكثر. Barremo de morfosintaxis. هذه barremo de morfosintaxis راه عليه 7 puntos 7 النقاط. Muy bien. La morfosintaxis se puntuará con 7 puntos sobre 40, los cuales se repartirán entre los etmes según su grado de dificultad. Perfecto. فيما يخص funciones comunicativas اللي شرحت لكم قبيلاتي 4 5 y 5 4 1 lista de funciones. عندنا هنايا funciones اللي كاينين راه وحده فيهم غطيح. En relación con el programa de segundo curso de bachillerato se evaluará la capacidad de candidato en diferentes contextos y situaciones de comunicación para acoger a alguien. Acoger a alguien es una función comunicativa. Muy bien. animar باش انيمار لشي واحد تشجعو. dar consejos, advertir, requerir, avisar, recomendar كتعطي لشي واحد النصائح كتخبرو كتعطي له عده نصائح. dar instrucciones prohibir يعني كتعطي له يعني كتقول له شي حاجه ممنوعه. dar pedir intercambiar información يعني كتعطي كتطلب له او كتعطيه او كتطلب له intercambiar información باش تبدلو الاراء او المعلومات. muy bien. Describir el carácter. Describir el carácter. El estado de ánimo. Describir el carácter. مثلا كتوصف الكاركتير فيزيكمون او الوضعيه. El estado de ánimo. Estado de ánimo الحاله النفسيه. Y las actitudes. La actitud de una persona. Describir lugares, objetos, paisajes يعني كتوصف الاماكن او الاشياء او
طبيعة. El paisaje, ¿a qué se referimos? A la naturaleza, ¿vale? Disculparse también, disculparse, الاعتذار. Muy bien. Describir un recado, expresar conocimientos o desconocimientos de algo o alguien. كتعبر على معرفة أو عدم المعرفة بشي حاجة. Perfecto. Expresar el estado civil. كتعبر على الحالة العائلية. Expresar frecuencia. كتعبر على يعني التكرار. Expresar indiferencia. كتعبر على اللامبالاة. Expresar necesidad. كتعبر على الإلزامية أو الضرورة. Expresar promesa. كتعبر على الوعود. Expresar تعبر. Agrado, desagrado, gusto, preferencias. Agrado, desagrado, gustos y preferencias. Deseos تمني، كخاس، كتشكي، انترس يعني شي حاجة مهمة، ديسانتيريس عدم الاهتمام، estado de ánimo يعني الحالة النفسية والحالة المزاجية، sentimientos الأحاسيس، alegría الفرح، tristeza الألم، enfado يعني معصب، miedo الخوف، temor también الخوف، amor الحب، odio también odio هو الكره، inquietud القلق، inseguridad عدم الأمانة، y nostalgia حب الوطن. Muy bien. Y también obligación y voluntad الإلزامية، obligación الإلزامية الضرورية أو الإرادة voluntad، opinion الرياكسيون الرأي أو رياكسيون يعني ردة فعل، sorpresa المفاجأة، admiración الإعجاب، intención نية، asombro الاندهاش، acuerdo y desacuerdo total y parcial يعني الموافقة أو عدم الموافقة الكلية أو الجزئي والجزئية. فيليسيتار alguien إلا بغيتي يعني تقول شي واحد فيليسيتاسيون على شي حاجة نجح في شي حاجة أو دار شي حاجة زوينة. hacer planes expresar actividades futuras يعني شي واحد كيدير البلان اللي غيدير وكيكسبريسار actividades الأنشطة المستقبلية. hacer un cumplido e reaccionar a cumplido كدير واحد الكومبليدو كتكمل عليه وكيكون ردت عليك ردة الفعل هذا الكومبليدو. invitar aceptar rechazar una invitación. invitar كتنبيطار شي واحد كينبيطار شي واحد هي كدير له انفيتاسيون ياثيبطار اما تقبلو او ريتشاثار اون انفيتاسيون ولا ما غتقبلوش هي ريتشاثار اون انفيتاسيون. جامار اي كونتيستار بور تيليفونو غتعيط او غتجاوب على حسب التليفون. اوفريثير اي اوفريثيرسي كتقدم واحد الحاجه كتعرض واحد الحاجه. بيدير كوساس فابوريس كتطلب الاشياء المفضله. بيدير دينيغار بيرميسو كتطلب كتطلب وكتعطي يعني دينيغار بيرميسو يعني عدم السماح بالشيء. بيرسوادير كتقنع. اي بريغونتار بور البريسيو كتسول على حسب الثمن. Muy bien, perfecto. Y ahora vamos a ver el punto más importante de nuestra lección, por favor, que es 5, 5 y 3 expresiones escritas. Expresión escrita كتابة الموضوع أو كتابة الإنشاء. Fijáis, por favor, conmigo. Si evaluara el dominio de esta competencia a través de dos situaciones de escritura, una controlada o semi-controlada y otra abierta. يعني بجوج المواضيع واحدة عليها 4 بونتوس y واحدة عليها 6 بونتوس إيغالا 10 بونتوس كومبليتو. يعني الأول كيكون كونترولادا و سيمي كونترولادا يعني كيعطيك بحال شي أسئلة خصك تجاوب عليهم شي نصائح أو شي آخر ذلك شي 3 4 كتكون عليهم 4 بونتوس. اما الثاني اللي كيكون عليه 6 بونتوس كيكون ابيرتا es un asunto abierto. غادي نشوفوا كل شيء هادشي يعني موي بيان. مفتوح ابيرتا هي مفتوح انشاء موضوع مفتوح يعني تهضر على شي حاجه ما كيحدد لكش شي مثلا خصك تجاوب على هذه لا بالضبط نو كيكون موضوع مفتوح موي بيان. التيما دي لا اكسبريسيون اسكريتا فيما يخص الموضوع التعبير الانشائي tiene que relacionarse con los contenidos temáticos يعني يكون عنده العلاقه مع contenidos temáticos y funcionales y culturales especificados en el programa del segundo curso de bachillerato. يعني هذا الموضوع هذا اللي غنعطيكم عنده العلاقه مع هادشي اللي كنديرو يعني في الكتاب ديالنا الباتشيراتو موي بيان. سي بريسينتارا التيما غادي يقدم التيما الى كونسيغناس دي مانيرا كلارا بريسيسا هذيك الشيء غيكون واضح 100%. مانيرا كلارا يعني واضحه بريسيسا ماسكي واضحه. بيرفكتو. سي فاسيليتاران بيستاس
يعني كيسهل عليك. بيستاس الكامينو فالي كيسهل عليك. اسكيما كيدير لك اسكيما واحد الخطاطه. انفورماسيونيس كيكونوا فيها المعلومات مثلا. بوكابولاريو الكلمات. كونيكتوريس يعني الروابط باش خاطر كيكون طودو para orientar alumnado باش غني يعطيك الارشادات باش alumnado o candidato y cuando sea necesario ملي كيكون محتاج لهاد المعلومات كيتطرق ليهم. muy bien. 551 competencias por favor يعني تبعوها معايا هنا مزيان. si evaluara la capacidad del candidato يعني كيمتحن القدرات ديال المرشح para producir باش ينتج con un estilo apropiado al contexto يعني باش ينتج واحد الاسلوب يعني مع السياق. un texto escrito comprensible es significativo. un texto escrito comprensible es significativo يعني واحد التكستو غيكون مفهوم وعنده المعنى ماشي غير مفهوم. vale muy bien. expresión escrita puede tener varias formas. هذا expresión escrita قدر يكون عنده بزاف د الاشكال بزاف د الفورماس. muy bien. قدر تكون كارتا فورمال و كارتا انفورمال. كاين كارتا فورمال وكاين كارتا انفورمال كلشي غنطرقوا له ان شاء الله. وكاين كوريو الكترونيكو كيكون كوريو الكترونيكو وغتجاوب عليه. كاين سوليسيتو ديال تراباخو طلب عمل. وكاين انفورماسيون معلومات. muy bien perfecto. ahora vamos a ver controladas. قلنا كاين controladas و semi controladas يعني المواضيع اللي كيتحطوا في الامتحان. muy bien واللي ما عندهم علاقه مع الدروس ديالنا. controladas عندنا producir según modelos. producir كتقول على حسب المنهج. reescribir un párrafo contestando a unas preguntas del tipo اللي قلت لكم في الاول يعني كيعطيك شي جوج 4 الاسئله مثلا كتجاوب عليهم. كيقول لك مثلا ما يعطيك مثلا غيقول لك اعطيني الريكومنداسيونيز او كونسيخوس النصائح على حسب البوسكي مثلا على حسب الغابه شنو خصنا ما نديروش في الغابه. اعطينا مثلا ريكومنداسيونيز بور اكزومبل سوبري لاغوا على حسب الماء شنو خصنا باش نحافظوا على الماء الى اخر ذلك. muy bien. قال لك escribir un párrafo contestando a unas preguntas del tipo. perfecto. reformular frases, introducir conectores o sustituirlos por otros, dictar y corregir errores. perfecto. desarrollar, comentar una idea, generar ideas. desarrollar كتوسع شي افكار كيعطيك يعني لحاجه ديالهم. هادو هما controladas يعني controladas. اما فيما يخص سيمي كونترولاداس اشنو كيكون فيها كيعطيك اما يكون نارار يعني غتحكي شي حاجه يعطيك موضوع عاضر لي على شي حاجه ناراسيون غتحكي. او كونتار استورياس ابارتير دي بينيتاس يعني او لا غتكونتار غتقول استورياس يعني القصص ابارتير دي بينياس ولا اسكريبر نوتيسياس ابارتير دي تيتولاريس. اسكريبر نوتيسياس او لا غتكتب مثلا نوتيسياس شي اخبار على حسب تيتولاريس غيعطيك المعلومات وانت كتحاول تكتب شي حاجه عليهم. اسكريبر ابارتير دي اون بلانو يعني ابارتير دي اون بلانو انطلاقا من واحد البلان اما غيكون مابا خريطه اون دياغراما هي شي خطاطه ولا اون سكيما غدير شي حاجه تكتب واحد انشاء صغير. ترانسفورمار ستورياس ان نوتيسياس يعني ستورياس واحد القصه غترجعها بحال اخبار. رينار بوكاديوس كان شي حاجه غتعمرهم. muy bien. imaginar el inicio y el final de un texto. كتيماجينار كتخيل بدايه التكست كيفاش بدات وكيفاش انتهت. escribir un texto a partir de argumentos. escribir un texto a partir de argumentos غتكتب واحد الانشاء انطلاقا من الحجج يعطيك المعلومات. redactar informes a partir de datos. redactar informes a partir de datos كيعطيك شي داتوس وانت كتكمل عليهم. et por fin completar un diálogo o una entrevista. completar un diálogo una entrevista كيعطيك واحد ديالوغو كيكتب لك فيه شي حاجه وانت غتكملو انطلاقا من ديك ديالوغو. todo claro y todo muy fácil. Nosotros vamos a hacer todos esos ejemplares y
vais a entender muy bien, porque todavía queda un mes. ¿Sabes qué significa un mes de preparación? Muy bien. Ahora vamos a ver expresión escrita libres على حسب الأحرار تالي. الأحرار كيعطيو لهم بحال هادو. muy bien. الأحرار كيقول لك اعطي له ديسكريبير a una persona، يعني يوصف واحد الشخص ولا un objeto ولا un paisaje ولا واحد الشيء أو لا طبيعة paisaje. Describir una solicitud aparte de ofertas de trabajo o de un CV. كيعطيك مثلا تكتب واحد سوليسيتود، واحد الطلب، يعني انطلاقا من اوفرتاس دي تراباخ، واحد العرض الخدمه ولا السي بي، عطالو واحد شي معلومات الداتوس، المعلومات السي بي او لا واحد الاوفرتا د العرض، وانت كتكتب الطلب العمل. غنديروه طلب العمل، لما لا؟ انا معكم. كونتار اكسبيرينسياس بيرسوناليس يا خيناس، اما او لا تحكي اكسبيرينسياس التجارب الشخصيه او الغير الشخصيه. اخيناس ديال الغير، اخيناس سيمبري يعني كتهضر على الغير. ملي كتسمع اخيناس هي الغير. ديفيندير اون تيسيس، يعني ديفيندير اون تيسيس يعني كتحاول تدافع على واحد الاطروحه. ديباتيرون تيما كتنشا واحد الموضوع، كتهضر على واحد الموضوع. اسكريبير ريسبوندير اون كارتا، يعني كتجاوب على واحد الكارتا، مثلا يكون جات لك الكارتا انتينا كتحاول تجاوب عليها. و un electrónico. ¿Vale? Muy bien. Hemos terminado nuestra lección. Les pido de ustedes compartir este vídeo con toda la gente que quiere mejorar su nivel de idioma español. أحبائي المشاهدين، لقد أنهينا هذا الدرس. أتمنى منكم الاشتراك في القناة والضغط على الزر ليصلكم كل جديد، ولكم مني ألف تحية. سوف أراكم في الدرس القادم في نماذج امتحانات البكالوريا، ولكم مني أجمل تحية وإلى اللقاء.